السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بألف خير. رجعت وياكم فيديو جديد. اليوم عندنا فصال جديد راح اسوي ان شاء الله وياكم، واخلي لكم صورته ببداية الفيديو حتى تشوفونه. عندنا هذا القماش القديفة، تقريبا 2.25 متر، فنسويه قياس medium large يلبس. ان شاء الله اشوفكم الطريقة شلون راح نصفط القماش وارجع لكم. بنات، هنا رجعت بعد ما طبقت القطعة. طبعا هي المفروض 2.25 على اساس، بس طلع القياس ورا ما صفطتها وقستها طلع 210، يعني 2 متر و10 سنتيم. فهنا اذا كانت المرة طويلة ما يصير نفصل لها هذا الموديل، يحتاج بعد قماش. بس هنا البنية قصيرة، الطول مالتها من الكتف لحد الأرض 133، 134 سنتيم، فيكفيها، وضعيفة هي همين البنية. هنا عندنا نطلع الصدر والظهر وحد والتنورة وحد، فهنا نقيس منا لهنا 42 ونقص. هنا راح نقص ال42 سنتيم، نطلعها هاي للصدر والظهر. هاي للظهر والصدر، هاي انتهينا منها. نجي نطلع التنورة. تنورة هي نطلع 100 ونضيف لها 2 سنتيم أو 3 سنتيم للخياط، نحسب حساب خياط اللي من فوق ومن جوا للكف، فنقول 102 سنتيم ناخذ لها. هاي للتنورة، هاي طلعناها. نجي عندنا هذا الصدر والظهر، راح نفصلهن او لحظة. اي. طبعا هو بمرد من الأمام، بدقم، بثلاث دقم. فاحنا أول شي نسوي خلي زيادة للدقم، وهاي الحاشية نشيلها، ما نريدها لأن راح تخرب لنا الشغل. فنجي بالمسطرة نعدلها، نجر خط. هاي الحاشية احنا ما نريدها، نقصها. بسم الله. هنا عندنا هاي الخلف راح نفصله، هاي 7 سنتيم وننزل ب3 سنتيم. بنات، اللي تقول نريد بالأشبار وهاي، ما يخدمكم بالأشبار، تعلموا على الأولجي أحسن، حتى قياساتكم تطلع مضبوطة. ولأن النظر أو الأشبار ما تطلع مضبوطة مثل ما أنتو تقيسون. هنا عندنا الرقبة الأمامية راح نسويها 15، وهي مربعة. هنا هاي هنا 8 سنتيم. وهذا المرد، مرد 7 سنتيم. وهسه اشوفكم شلون ان شاء الله عود شلون نفصله او شلون نخيطه، العفو. هنا عندنا الكتف 19 سنتيم، نزيده 1 سنتيم، 20. وهنا ننزل ميلان الكتف 3 سنتيم ونوصله بالرقبة. وهنا عندنا ننزل 21 سنتيم، نعين نقطة. ونجر خط. وهنا نحسب دوران الصدر. دوران الصدر هنا عندنا صافي، وبعد يعني ويا الإضافة 4 سنتيم يصير لنا 28. هنا لأن هي ما تريدها هواية عريضة، تريدها مخصرة. ونجر خط، تصعدون من هنا 3 سنتيم، تعينون نقطة، ومن هنا 6 أو 7، ما يهم. المهم هنا عندنا هسه 20. من هنا تقيسون، مو من هنا، هاي ما علينا بيها، هاي مال المرد. احنا بس نقيس هنا 26 سنتيم ونجر خط ونوصله بالصدر. هاي الإضافات أنا شوفوا ضايفة 4 سنتيم، يعني هنا نخيط احنا، بس أني ضايفتهن أحسن حتى ناخذ راحتنا بالشغل. هاي إضافة. فهسه راح نقص، بعدين نسوي تعديلات على الأمام. هنا نزلنا 3 سنتيم، قلنا ميلان الكتف، وراح ننهيها ب0. هنا هذا هسه هذا الخلف خلصناه، طلعنا منه. من هنا نقص فتحة الرقبة الأمامية. تمام. وهاي اللي عيناهن 7 سنتيم، هنا نحط علامة نقرضها حتى نعرف من نطبقهن، نعرف من هنا هم نفس الشي من النهاية. هنا هم 7 سنتيم هم نقرضها. تمام عيني. هسه هاي هنا عندنا تعديل. من هنا عندنا قبل لا نسوي من جوا، هنا ندخل ب1.5 سنتيم. هاي دخلنا هنا هم ندخل ب1 سنتيم بس بالأمام، وننهي ب0. هنا منا نصعد ب3 سنتيم ونحط علامة ونقص وننتهي ب0 بس من هنا. هسه هاي خلصناها، هذا الأمام خلص. نجي على هذا الخلف، هم لازم نصعد من الصفحة 3 سنتيم خلف. هنا هاي 3 سنتيم، نعين نقطة. بسم الله. وهم ننهيها ب0. ناخذ منها 22، نعين نقطة، ننزل ب13 سنتيم ونعين نقطة. ما أريد يبين. هنا نجر خط أو للسهولة منا نطلع ب5 سنتيم، وبعدين نجر خط مايل نوصله بهاي ال5 سنتيم. هاي صار الردن. ننزل هنا عندنا 60 سنتيم، من جوا عندنا مكركش، فناخذ 20 سنتيم، نعين نقطة ونوصلها ويا الأبط. راح أقص وياكم. وهذا الردن كمل ويانا. طينا قرضة من هنا حتى من نجي نركب الردن ويا البدن نعرف. بس هاي خلينا نعدلها. تمام.